جسمي كله متشنج، راسي، سكر صعد عندي، ضغط صعد عندي مرة الناس. فأنا تعبت، وهاي الناس جاي يشتكون علي، راح يبهدلوني، راح يلعبون بي لعب من ورا هالناس هاي. قومي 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 رقصي وريهم جمالك، يلا انتي. شنو هاي؟